ماذا لو أخذ منك كل شيء في لحظة واحدة؟ ليس فقط مستقبلك وحريتك، بل هويتك نفسها. تخيل أن تدفن في أحلك زنزانة، وينسى اسمك وتصبح مجرد رقم. كل هذا بسبب خيانة من أقرب الناس إليك. في عمق ذلك اليأس، هل يمكن للإيمان أن يموت وتصبح روحك محض انتقام؟ هذه هي قصة الرجل الذي سلبت منه حياته، فقرر أن يعود ليسلب من أعدائه عوالمهم. عاد بعد سنوات طويلة، ليس كضحية، بل كشبح من الماضي. شبح يحمل ثروة لا تصدق، وذكاء حاداً كالشفرة، وخطة نسجت خيوطها بصبر في الظلام. إنه قادم، ومعه سيأتي الحساب. أهلاً بكم في قناة تلخيص بوك. نقدم لكم ملخص رواية الكونت دي مونتي كريستو. نتمنى أن ينال إعجابكم. في ذلك اليوم، كانت شمس مدينة مارسيليا تشرق لأجل رجل واحد، إدموند دانتيس. وقفته على رصيف الميناء لم تكن وقفة بحار عادي، بل وقفة قائد ولد ليقود. كانت عيناه السوداوان تعكسان ذكاء فطريا وطموحا شريفا، وقلبه يخفق باسم واحد: مرسيدس. اقترب منه مسيو موريل، الرجل الذي كان له بمثابة الأب الثاني. نظر إليه بعينين تتلألآن بالفخر، ووضع يده الثقيلة على كتفه، وقال بصوت دافئ: إدموند، لقد أثبتت للجميع أنك لست فقط بحاراً ماهراً، بل رجل يعتمد عليه. سفينة فرعون تستحق قبطاناً مثلك، إنها لك. في تلك اللحظة، رأى إدموند كل حياته تتشكل أمامه: المنصب الذي سيؤمن له زواجه من مرسيدس، ويضمن لوالده العجوز حياة كريمة. لقد كان في قمة العالم، لكن النور الساطع يولد دائماً أحلك الظلال. وعلى بعد أمتار قليلة، كان هناك من يرقب هذا المشهد بسم يجري في عروقه: دانغلرز، الذي كان يرى في ترقية إدموند إهانة شخصية وسرقة لحقه، وفرنان مونديغو، الذي كان حبه المرضي لمرسيدس قد حوله إلى قنبلة موقوتة من الغيرة. في تلك الليلة، في زاوية معتمة من حانة تفوح منها رائحة الخمر الرخيص، أطلق دانغلرز فخاخه. قال بابتسامة خبيثة لم تصل إلى عينيه: ماذا لو مزحنا مع صديقنا القبطان الجديد مزحة صغيرة، مجرد ورقة، رسالة تقول إنه يحمل أخباراً لأصدقاء نابليون. تلقف فرناند الكلمات كما يتلقف الغريق طوق النجاة. لم ير فيها مزحة، بل رأى فيها فرصته الوحيدة. أما كادروس الجار السكير فقد تمتم برأس مثقل: هذا خطأ. إدموند فتى طيب، لكن صوته ضاع في ضجيج الحانة وفي ضعف نفسه. وعلى ضوء قنديل مرتعش، انزلق القلم على الورقة، راسماً حروفاً ستصبح قيوداً من حديد، وكاتباً قدر رجل لم يرتكب ذنباً سوى أنه كان ناجحاً وسعيداً. بعيداً عن حانات الحاقدين، كان الحب يحتفل بنفسه. في حفل خطبة متواضع ومليء بالضحكات، جلس إدموند دانتيس بجانب مرسيدس. كانت عيناها الجميلتان لا تريان سواه، وكان هو لا يرى في العالم إلا هي. كان والده العجوز ينظر إليهما بدموع الفرح، والأصدقاء يرقصون، والمستقبل يبدو كأغنية جميلة. لكن الألحان السعيدة قطعها صوت مفاجئ وعنيف: طرق ثقيل على الباب. توقفت الموسيقى، وساد صمت غريب. دخل رجال القانون بوجوههم الصارمة، ونطق أحدهم باسمه: إدموند دانتيس. وقف إدموند بثقة الأبرياء وقال بهدوء: أنا هو، لكن لابد أن هناك خطأ. أمسكت مرسيدس بذراعه وقلبها يرتجف، بينما اقتاده الجنود بعيداً عن حبه وعن حياته، تاركين خلفهم حفلاً تحول إلى مأتم. وضع إدموند أمام نائب وكيل الملك، رجل شاب طموح يدعى جيرار دو فيلفور. كان دو فيلفور نفسه يحتفل بخطبته في ذلك اليوم، وأراد أن ينهي هذا التحقيق البسيط بسرعة. في البداية كاد أن يقتنع ببراءة إدموند،
فالشاب أمامه يبدو صادقاً، والرسالة مجرد وصية نفذها بحسن نية. لحظة واحدة كانت ستعيد إدموند إلى حضن مرسيدس، حتى سأل دي فيلفور بصوت روتيني: ولمن كانت موجهة هذه الرسالة؟ أجاب إدموند ببساطة: إلى رجل يدعى مسيو نوارتير. في تلك اللحظة تجمد الدم في عروق القاضي. نوارتييه هو اسم والده، أحد أشهر أنصار نابليون. لو خرجت هذه الرسالة إلى النور لتحطم مستقبل دي فيلفور السياسي إلى الأبد. نظر القاضي الطموح إلى إدموند دانتيس ولم ير أمامه إنساناً بريئاً، بل رأى خطراً يجب التخلص منه. وبحركة سريعة ألقى بالرسالة، الدليل الوحيد على براءة إدموند، في النار المشتعلة لتتحول إلى رماد، ومعها تحول أمل إدموند في العدالة إلى رماد أيضاً. بصوت خال من المشاعر أعلن دي فيلفور قراره. لم تكن هناك محاكمة ولا فرصة للدفاع، كان مجرد أمر سري بإرسال إدموند دانتيس إلى سجن الدولة الرهيب، قلعة شاتو ديف. أخذ إدموند في عربة مغلقة تجري به في شوارع لم يعد يراها. كان قلبه لا يزال يتعلق بخيط رفيع من الأمل. ربما هو سوء فهم سينتهي قريبا، ربما سيتذكره مسيو موريل، أو أن دموع مرسيدس ستذيب قلوبهم الحجرية. لكن العربة لم تتوقف، وصلت به إلى قارب صغير انطلق به في البحر تحت جنح الظلام، وهناك أمامه رأى ظلاً مهولاً يرتفع من المياه، صخرة عملاقة تتوسطها قلعة قاتمة كأنها جزء من الجحيم نفسه. شاتو ديف، المكان الذي يدخله المرء لينسى فيه إلى الأبد. هنا بدأ الأمل يتلاشى. سحبه الحراس عبر ممرات حجرية باردة ورطبة حتى توقفوا أمام باب من حديد صلب. فتح الباب بصرير يشبه أنين روح معذبة، ودفع إدموند إلى الداخل، ثم أغلق الباب. صوت المزلاج الحديدي وهو يغلق كان أشبه بصوت حجر القبر وهو يوضع فوق حياته. غمره ظلام كامل مطلق، ظلام لم يعرف مثله من قبل، ظلام لا يمكنك أن ترى فيه يدك أمام وجهك. صرخ، نادى، لكن الشيء الوحيد الذي رد عليه هو صدى صوته اليائس، وصوت الأمواج التي ترتطم بصخور سجنه الأبدي. لقد بدأت حياته الجديدة. في عمق قلعة شاتو ديف توقف الزمن. لم تعد الأيام تقاس بشروق الشمس وغروبها، بل بزيارة السجان الباردة التي تحمل قطعة خبز يابسة وإناء ماء. في الشهور الأولى كان إدموند دانتيس يتشبث بالأمل، كان يصلي، ينتظر عدالة البشر، يتخيل أن مسيو موريل سيأتي لينقذه، لكن لم يأتي أحد. تحولت الصلوات تدريجياً إلى غضب، والغضب إلى لعنات يصرخ بها في الظلام، يلقيها على أسماء أعدائه وعلى القاضي وأحياناً على نفسها. ومع مرور السنين بدأ اليأس يتسرب إلى عظامه كبرد الزنزانة الرطب. نسي شكل الشمس، نسي ملمس العشب، حتى صورة مرسيدس بدأت تبهت في ذاكرته كحلم بعيد. أصبح مجرد رقم، شبح يأكل ويشرب وينام في قبر من حجر. وبعد 6 سنوات من العذاب الصامت اتخذ قراره الأخير، قرر أن يموت. توقف عن الأكل وألقى بطعامه بعيداً، مستسلماً لنهاية يراها الخلاص الوحيد. وبينما كان يستلقي على الأرض الباردة ينتظر الموت بصبر، وفي لحظة من الهدوء المطبق سمع شيئاً، صوت خافت منتظم، صوت خدش واحتكاك يأتي من داخل الجدار. لأول مرة منذ سنوات انتصب إدموند جالساً، فقد اهتمامه بالموت وأصغى بكل حواسه. فهذا الصوت لم يكن صوت فأر، بل كان صوت سجين آخر، صوت أمل. بقلب عادت إليه الحياة وضع إدموند أذنه على الجدار البارد. كان الصوت واضحاً، إنه صوت إنسان يحفر. بقبضة يده طرق على الحجر 3 مرات،
توقف الصوت فجأة، ثم بعد لحظات من الصمت المطبق عاد صوت الحفر من جديد. أدرك إدموند أنه ليس وحده، هناك روح أخرى تقاسمه هذا الجحيم. بأدوات بدائية صنعها من بقايا طبقه المعدني، بدأ هو الآخر يحفر في الجدار المقابل، محاولاً أن يلتقي برفيقه المجهول في منتصف الطريق. مرت الأيام وهو يعمل في الظلام، عادت لجسده قوته ولعقله هدفه، لم يعد يأساً بل أصبح ترقباً. وفي إحدى الليالي بينما كان يحفر انهار الحجر الأخير، ظهرت فتحة صغيرة، ومن خلالها أطل وجه لم يره من قبل، وجه شاحب محاط بلحية بيضاء طويلة وشعر أشعث، لكن العينين كانتا تشعان بذكاء حاد وحيوية لم تقتلها سنوات السجن. دخل الرجل العجوز بصعوبة إلى زنزانة إدموند، ونظر حوله بخيبة أمل. قال بصوت هادئ ومتعلم: لقد أخطأت في حساباتي. كنت أعتقد أنني سأصل إلى البحر، لكني وصلت إلى زنزانة أخرى. كان هذا الرجل هو لابي فاريا، الأب فاريا، سجين إيطالي اتهم بأنه يؤيد توحيد إيطاليا. لم يكن مجرد سجين، بل كان عالماً وفيلسوفاً ورجلاً يحمل في عقله كنوزاً من المعرفة. وبينما كان يتبادلان قصصهما، وصل فاريا إلى قصة إدموند. استمع بتركيز لكل تفصيل، لكل اسم، لكل حدث. وبعد أن أنهى إدموند كلامه، ساد صمت طويل. ثم بحركة بطيئة رفع فاريا إصبعه وقال بصوت حاسم كصوت قاض حقيقي: دانغلرز، فرناند، دي فيلفورت، يا لك من الأحمق، ألا ترى أنهم لم يتهموك بل تآمروا عليك؟ لأول مرة انقشع الضباب عن عقل إدموند. لم يكن ضحية خطأ، بل كان ضحية خطة محكمة. وفي تلك اللحظة، في قلب ذلك القبر، لم يمت الأمل فقط، بل ولد شيء آخر، شيء أكثر قوة وأشد ظلاماً: الرغبة في العدالة أو الانتقام. في إحدى الأمسيات وبصوت خافت من الإعياء، قال فاريا: إدموند، لقد أعطيتك كل ما أملك في عقلي، والآن سأعطيك ما أملك في العالم. وبدأ يروي له قصة كنز أسطوري، كنز عائلة سبادا العظيمة، الذي دفن منذ قرون في جزيرة صغيرة مهجورة تدعى مونتي كريستو. أعطاه خريطة دقيقة كان قد صنعها بنفسه، وشرح له كيفية الوصول إلى الكنز الذي سيجعله أغنى من أي ملك. وبعد أن أفشى بسره، ارتاح العجوز وأغمض عينيه للأبد. مات لابي فاريا تاركاً إدموند وحيداً مرة أخرى، لكنه لم يكن نفس الشخص. فالآن كان يحمل في داخله عقل فاريا، وفي يده مفتاح القوة التي سيحرك بها العالم لتحقيق عدالته. بعد موت فاريا، عاد الظلام والوحدة ليطبق على إدموند، لكنه لم يعد ذلك الشاب اليائس. كان ينتظر، وبينما كان يفكر في خطط الهرب المستحيلة، سمع خطوات الحراس يقتربون ليأخذوا جثة فاريا. وفي لمح البصر ولدت في عقله فكرة مجنونة جريئة، فكرة إما أن تمنحه الحرية أو تقوده إلى موت أسرع. بسرعة وقوة لم يعهدها في نفسه، سحب جثة صديقه العجوز إلى زنزانته ووضعها على فراشه، ثم عاد إلى زنزانة فاريا وفتح كيس الدفن الخشن الذي أحضره الحراس. أخذ نفساً عميقاً وانزلق بداخله، مستلقياً بجانب السكين الصغيرة التي أبقاها معه. أحس بالحراس يدخلون، سمعهم يلفون الكيس حوله ويخيطونه بإحكام. كان الظلام خانقاً ورائحة الموت تملأ أنفاسه. شعر بنفسه يرفع عن الأرض ويحمل على الأكتاف. كان عليه أن يبقى هادئاً جامداً كالجثة التي يمثل دورها. بدأت الرحلة الأخيرة عبر ممرات القلعة. كان يتوقع أن يتجه به إلى مقبرة القلعة، حيث سيحفر لنفسه طريقاً للخروج، لكنه شعر بالهواء البارد ورذاذ البحر يضرب الكيس.
ثم سمع صوتاً جعل الدم يتجمد في عروقه. 1 2 3. شعر بنفسه يتأرجح في الهواء ثم يلقى بقوة هائلة. لحظة من انعدام الوزن تبعها سقوط مروع في الفراغ. لم تكن هناك مقبرة، لقد كانت مقبرتهم هي البحر. ارتطم بالماء بقوة هائلة وغاص كالحجر في الأعماق الباردة. كانت هناك كرة مدفع ثقيلة مربوطة بقدميه لتضمن غرقه. بحركة يائسة وبأنفاس أخيرة استخدم السكين وقطع الكيس والحبال. دفع نفسه بكل ما تبقى فيه من قوة نحو السطح، وأخيراً بعد 14 عاماً اخترق سطح الماء وأخذ أول نفس من الهواء الحر. فوقه كانت السماء تمتلئ بالبروق، وحوله كان البحر هائجاً. كان وحيداً محطماً لكنه كان حراً. لقد مات إدموند دانتيس في قلعة شاتو ديف، وولد رجل آخر من رحم البحر. بعد أن قذفته الأمواج على شاطئ صخري، لم يكن إدموند دانتيس يملك شيئاً سوى حياته والسر الذي يحمله في عقله. انضم إلى مجموعة من المهربين وعمل معهم كبحار بسيط، مخفياً هويته الحقيقية وقدراته الهائلة. كان ينتظر الفرصة المناسبة للوصول إلى هدفه الوحيد، جزيرة مونتي كريستو المهجورة. وبعد أشهر من الانتظار حانت اللحظة. أقنع زملائه بأن الجزيرة مكان ممتاز لإخفاء بعض بضاعتهم، وبمجرد أن وطئت قدماه أرض الجزيرة تظاهر بأنه سقط وأصيب بجروح بالغة تمنعه من الحركة. تركه المهربون على مضض، واعدين بالعودة له بعد أيام. وبمجرد أن اختفت سفينتهم في الأفق نهض إدموند. لم تكن به إصابة، بل كان قلبه يخفق بقوة من الترقب. متبعاً الخريطة الدقيقة التي حفظها عن ظهر قلب، بدأ البحث. تسلق الصخور وأزاح الشجيرات حتى وصل إلى العلامة التي وصفها فريا. هناك بدأ يحفر بأيد مرتجفة وقلب يكاد ينفجر. بعد ساعات من العمل الشاق ارتطمت أداته بشيء صلب، صوت خشب قديم. أزاح التراب بجنون حتى ظهر أمامه صندوق ضخم من خشب البلوط مقوّن بالحديد. بقوة هائلة حطم القفل القديم ورفع الغطاء الثقيل. لوهلة لم ير شيئاً سوى ظلام الداخل، ثم بدأت عيناه تتعرف على ما بداخله. كان الصندوق مقسماً إلى 3 أقسام. في القسم الأول كانت هناك آلاف القطع الذهبية التي تلمع في ضوء النهار الخافت، وفي الثاني كانت هناك سبائك الذهب الخالص مكدسة فوق بعضها. أما القسم الثالث فكان يحتوي على كنز يفوق الخيال. كان مليئاً بالألماس والياقوت واللؤلؤ، كنوز جمعت على مدى قرون، كافية لشراء مملكة بأكملها. أطلق إدموند صرخة، لم تكن صرخة فرح، بل صرخة رجل يرى المستحيل أمام عينيه. لم يعد مجرد هارب فقير، لقد أصبح قوة، أصبح سيف العدالة المنتقم، أصبح الكونت دي مونت كريستو. لم يعد إدموند دانتيس إلى مارسيليا بوجهه الحقيقي، فالشاب البريء قد مات في السجن. بدلاً منه عاد رجل آخر متنكراً في هيئة قسيس إيطالي يدعى الأبي بوسوني، ليجمع المعلومات ويفهم ما حدث في غيابه. كانت محطته الأولى عند كدروس جاره القديم الذي وجده يعيش في فقر مدقع. ادعى القسيس أن إدموند دانتيس قد مات في السجن، وأنه ترك له ألماسة كبيرة ليقسمها على أصدقائه القدامى. وبطمع أخذ يعميه باع كادروس القصة كاملة. حكى للقسيس كيف مات والد إدموند من الجوع والحزن، وكيف تزوجت الجميلة مرسيدس من الخائن فرناند الذي أصبح جنرالاً ثرياً، وكيف أصبح دانغلرز بارونا وواحداً من أغنى مصرفي باري. لكنه حكى أيضاً كيف حاول مسيو موريل صاحب الوفاء أن يساعد إدموند ووالده بكل ما يملك، وكيف أنه الآن على حافة الإفلاس والعار.
كان إدموند يستمع خلف قناع القسيس، وقلبه يعتصر ألماً وغضباً. لقد عرف الحقيقة كاملة. أعطى الألماسة لكادروس ليكون ثراؤه هو بداية عقابه، ثم اختفى. كان هدفه التالي هو الرجل الوحيد الذي أظهر له الوفاء. في اليوم الأخير قبل أن يعلن مسيو موريل إفلاسه، وبينما كان يجلس في مكتبه يستعد للانتحار حفاظاً على شرفه، وصله خبر أشبه بالمعجزة. شخص غامض يمثل بنكاً إنجليزية قام بشراء كل ديونه وتسديدها بالكامل، وفي نفس الوقت دخلت إلى ميناء مارسيليا سفينة جديدة، نسخة طبق الأصل من سفينته القديمة فرعون، محملة بالبضائع، ومعها حقيبة مليئة بالمال تكفي لبدء حياة جديدة. خرج موريل وعائلته إلى الميناء غير مصدقين لما تراه أعينهم، ومن بعيد كان إدموند دانتيس يرقب المشهد، وعيناه تفيضان بالدموع لأول مرة منذ سنوات. لقد أدى أول أعماله كعناية إلهية، لقد كافأ الخير، والآن أصبح متفرغاً تماماً لمهمته الكبرى، الانتقام. بعد 10 سنوات أخرى من الغياب، لم يعد اسم إدموند دانتيس موجوداً. بدلاً منه ظهر في سماء باريس اسم جديد يهمس به الجميع في صالونات الطبقة العليا: لكونت دي مونت كريستو. لم يكن مجرد رجل، بل كان ظاهرة، رجل بثروة تفوق الخيال لا أحد يعرف مصدرها، يسكن قصراً فخماً ويتحدث كل لغات العالم بطلاقة، ويروي حكايات عن مغامراته في أقاصي الشرق. كان هادئاً غامضاً وجذاباً بشكل خطير، وكانت عيناه تنطقان بعمق وحكمة لا تنتميان إلى عمره. بسرعة فتحت له كل الأبواب، وهكذا وقف وجهاً لوجه مع الرجال الذين دمروا حياته. أولهم فرناند مونديغو، الذي أصبح يعرف باسم لكونت دي مورسيرف، جنرال وبطل قومي بنى مجده على الخيانة. ودانغلار، الذي أصبح لبارون دانغلار، أحد أقوى مصرفي باريس، وهو رجل لا يعبد إلا المال. وجيرار دو فيلفور، الذي وصل إلى قمة السلطة القضائية وأصبح البروكيورور دو روا، رمز العدالة، الذي بنى مسيرته على أكبر جريمة ظلم. لم يتعرف عليه أي منهم. كيف لهم أن يروا ذلك البحار البسيط في هذا الأمير الغامض؟ كانوا ينظرون إليه بإعجاب وطمع، يرون فيه حليفاً قوياً، دون أن يدروا أنهم ينظرون إلى قدرهم المحتوم. ولكي تكتمل صورته، لم يكن الكونت وحده. كانت برفقته دائماً وصيفته اليونانية الجميلة هايدي، التي يقول الجميع إنه أنقذها واشتراها. لكن الكونت وحده يعرف سرها. إنها ابنة علي باشا، الحاكم الذي خانه فرناند مونديغو وباعه للأعداء وسرق كنوزه. كانت هايدي سلاحه السري، دليل إدانة حياً يتنفس، ينتظر اللحظة المناسبة ليتكلم. بدأ الكونت لعبته بخطوة خفية، لم يهاجم بل همس في أذن الصحافة المتعطشة للفضائح بكلمتين: قضية يانينا، لافير يانينا. مستخدماً ثروته ونفوذه، بدأ يوجه الصحفيين كقطع الشطرنج، كاشفاً لهم عن وثائق قديمة تثبت حدثاً تاريخياً منسياً. بعد أسابيع انفجرت القنبلة. نشرت مقالة تتهم البطل القومي لكونت دي مورسيرف بالخيانة العظمى أثناء خدمته في اليونان. اتهمته بأنه سلم حليفه علي باشا للأعداء، وقتله، وسرق كنوزه، وباع زوجته وابنته في أسواق العبيد. أنكر مورسيرف كل شيء بغرور، وطلب محاكمة علنية ليثبت براءته. كان واثقاً من أن الماضي قد دفن تماماً. وفي قاعة المحاكمة، بينما كانت الأدلة ضعيفة وكاد أن يخرج منتصراً، قدم الكونت ضربته القاضية. طلب إدخال شاهدة أخيرة. فتحت الأبواب، ودخلت هايدي. وقفت بشموخ الملكات، ونظرت مباشرة في عيني فرناند، وبصوت هادئ وواضح
روت قصة طفولتها كاملة، قصة الرجل الذي كان يثق فيه والدها، الرجل الذي خانه وسلمه للموت، الرجل الذي باعها هي ووالدتها كالحيوانات. ثم رفعت يدها وأشارت إليه. هذا الرجل هو فرنان مونديغو. كانت شهادتها مدمرة. انهار عالم مورسيرف في لحظة. خرج من المحكمة رجلاً منبوذاً، مجرداً من شرفه ورتبته واسمه. بجنون ذهب إلى بيت الكونت ليتحداه ويواجهه، وهناك خلع الكونت قناعه الأرستقراطي البارد ونظر إليه بعينين يعرفهما فرناند جيداً، وقال بصوت عميق: لقد نسيت اسمي يا فرناند، أنا إدموند دانتيس. عاد فرناند إلى قصره الفارغ من المجد. لقد خسر كل شيء، والآن عاد الشبح الذي ظن أنه دفنه منذ سنوات. لم يستطع تحمل العار، وبصوت طلقة مسدس واحدة أنهى حياته. لقد سدد الحساب الأول. لم يكن انتقام الكونت من دانغلرز سريعاً كطلقة مسدس، بل كان بطيئاً كالسم الذي يتسرب في الجسد. بدأ بكسب ثقته، ففتح لديه حساباً بنكياً برصيد غير محدود، مما جعل لعاب البارون الجشع يسيل. ثم بدأ الكونت يعزف على أوتار البورصة كما يعزف فنان على آلته، مستخدماً شبكته الواسعة. نشر أخباراً كاذبة عن هزيمة في إسبانيا، فانهارت أسهم الدولة الإسبانية، وبذعر باع دانغلرز كل ما يملك منها بخسارة فادحة. وفي اليوم التالي نشر الكونت تصحيحاً للخبر، فارتفعت الأسهم إلى أعلى مستوى لها، وخسر دانغلرز ملايين في 24 ساعة. تكررت اللعبة مراراً وتكراراً. كان الكونت يستنزف ثروته بهدوء ودقة، تاركاً إياه متخبطاً ويائساً. وجاءت الضربة القاضية. طلب الكونت سحب 5 ملايين فرنك من حسابه نقداً، وهو مبلغ هائل هز سيولة البنك. وفي نفس الوقت وبتخطيط منه قامت كل المؤسسات الخيرية التي يتعامل معها البنك بسحب أموالها دفعة واحدة. لم يستطع دانغلرز تغطية المطالب. لقد أفلس تماماً. بجنون الخسارة سرق دانغلرز آخر 5 ملايين موجودة في خزنته، وهي أموال المستشفيات، وهرب من البلاد، تاركاً وراءه زوجته وسمعته وحياته كلها. لكن الكونت كان يتوقع هذه الخطوة. ففي إيطاليا كانت عصابة اللصوص الشهيرة بقيادة لويجي فامبا تنتظره بأمر من سيدهم مونت كريستو. تم أسره ووضعه في زنزانة تحت الأرض. هناك بدأ العذاب الحقيقي. لم يعذبوه جسدياً، بل عذبوه في الشيء الوحيد الذي يهتم له. كانوا يجبرونه على دفع 100,000 فرنك مقابل دجاجة، و25,000 مقابل كوب من الماء. ويوماً بعد يوم كان دانغلرز يرى ثروته المسروقة تذوب ليشتري بها حياته، لقمة بعد لقمة وقطرة بعد قطرة. وعندما كان على حافة الجوع والجنون وقد أنفق كل شيء تقريباً، ظهر الكونت أمامه وبهدوء كشف عن هويته. أنا إدموند دانتيس الذي وضعته في القبر لتسرق مكانه. ثم قال: لقد غفرت لك لأنني أنا أيضاً بحاجة إلى أن يغفر لي. وأطلق سراحه. لم يقتله، بل قتل فيه الشيء الذي كان يعيش من أجله. كان هجوم الكونت على ديفلفورت هجوماً صامتاً، كمرض يتسلل إلى البيت دون أن يشعر به أحداً. دخل إلى حياته كصديق، وبدأ في زرع بذور الدمار. لاحظ الكونت اهتمام زوجة فيلفور الثانية، المرأة الطموح والقاسية، بعلم السموم، وفي حديث عابر شاركها معرفته الواسعة بالسموم النباتية التي تقلد الأمراض الطبيعية ولا تترك أثراً. لم يأمرها بشيء، بل أعطاها السلاح والفكرة، وهو يعلم أن شرها سيقوم بالباقي لتؤمن ميراث ابنها. وفي نفس الوقت نبش الكونت في قبر قديم، فقد كشف أن فيلفور في شبابه كان على علاقة سرية
وأنه دفن طفله غير الشرعي حياً في حديقة أحد البيوت ليخفي فضيحته. ذلك البيت أصبح الآن ملكاً للكونت دي مونت كريستو، وذلك الطفل لم يمت. بدأت سلسلة من الوفيات الغامضة تضرب بيت فيلفور. مات حماه وحماته واحداً تلو الآخر. كان الخوف يتجول في ممرات القصر، والقاضي العظيم يقف عاجزاً يشك في أن القاتل يعيش معه تحت سقف واحد. وجاءت الضربة القاضية في قلب قاعة المحكمة. نظم الكونت الأمور ليقدم شاب مجرم للمحاكمة أمام فيلفور نفسه. وفي ذروة المحاكمة كشف الشاب عن قصته، معلناً أنه الابن غير الشرعي الذي حاول والده قتله عند ولادته. وأشار إلى القاضي الجالس أمامه قائلاً: ذلك الرجل هو أبي، مسيو جيرار دو فيلفور. انفجرت القاعة بالفوضى، وتحطمت سمعة فيلفور في لحظة. عاد إلى بيته رجلاً محطماً ليواجه زوجته القاتلة. خيرها بين الانتحار أو العار أمام المحاكم، وعندما عاد ليرى قرارها وجد أنها لم تقتل نفسها فحسب، بل قتلت معها ابنهما الصغير البريء. هنا انهار عقل فيلفور بالكامل، فقد صوابه وبدأ يحفر في حديقة منزله بجنون، باحثاً عن جثة الطفل الذي دفنه منذ زمن بعيد. وصل الكونت ليرى نتيجة عمله، فلم يجد إلا رجلاً مجنوناً وجثة طفل وانتصاراً بطعم الرماد. لأول مرة شك في حقه في لعب دور القدر. بعد أن شاهد جنون فيلفور وموت الطفل البريء، شعر الكونت لأول مرة ببرد الشك يتسرب إلى نصره. هل تجاوز حدوده؟ هل كان له الحق في أن ينصب نفسه قاضياً وجلاداً؟ عاد ليزور زنزانته القديمة في قلعة شاتو ديف ليذكر نفسه بعذابه ويبرر ما فعله، لكن طعم الانتقام أصبح مراً في فمه. كان هناك حساب أخير يجب تسديته. ماكسيميليان موريل ابن صاحب الوفاء كان على حافة الانتحار، حزناً على فقدان حبيبته فالنتاين دي فيلفور التي ظن أنها ماتت بالسم. هنا تدخل الكونت ليقوم بآخر أعماله كعناية إلهية، ولكن هذه المرة ليصلح ما أفسدته خطته. كشف لماكسيميليان عن هويته الحقيقية: أنا إدموند دانتيس، الرجل الذي أنقذ والدك من عار الإفلاس منذ سنوات. وطلب منه أن يتمسك بالأمل لشهر واحد فقط. بعد شهر من الانتظار المؤلم، أخذ الكونت الشاب اليائس إلى جزيرة مونتي كريستو، وهناك قدم له أعظم هدية. لقد أعاد إليه فالنتاين التي كان الكونت قد أنقذها سراً وجعل موتها مزيفاً. لقد صنع السعادة بنفس القوة التي صنع بها الدمار. بعد أن رأى سعادة الشابين، وجد الكونت سلامه. أدرك أن حياته القديمة قد انتهت للأبد، وأن عليه أن يبدأ من جديد. وجد الحب الذي كان ينتظره في عيني هايدي التي رأت فيه أكثر من منتقم، رأت فيه الرجل الذي يستحق أن يحب. ترك الكونت للعاشقين الجديدين ثروة طائلة، وركب سفينته ليبحر نحو أفق مجهول مع هايدي، تاركاً خلفه رسالة أخيرة تحمل خلاصة حكمته. لم تكن قصته مجرد رحلة للانتقام، بل درساً كونياً يؤكد أنه لا توجد سعادة مطلقة ولا شقاء مطلق، وأن قيمة النشوة تقاس فقط بعمق اليأس الذي تجاوزناه. تذكرنا مسيرة إدموند دانتيس أن لكل واحد منا سجنه الخاص، سجن الظلم أو الخيانة، لكنها تعلمنا أيضاً أن أعتم الزنازين لا يمكنها أن تحبس الروح الحرة. فمهما طال الليل فإن الفجر يأتي دائماً لمن تمسك بحكمة البشرية كلها. انتظر وتأمل. نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الرحلة العميقة في عالم الكونت دي مونت كريستو. الآن يأتي دوركم. أخبرونا في التعليقات، ما هي أكثر لحظة أثرت فيكم في القصة؟
وهل ترون أن ما فعله الكونت كان عدالة أم انتقاماً؟ نحب أن نقرأ آراءكم. إذا أعجبكم الجهد المبذول في هذا العمل، فلا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لتصلكم روائعنا القادمة أولاً بأول. ترقبوا مشروعنا القادم، حيث سنغوص معاً في عالم تحفة أدبية أخرى لا تقل عظمة. شكراً لمتابعتكم.